لازم نفهم مين ورا القناه دي. ناس كتير بتتكلم على استاذ محمد الامين كلب ساويرس، طفل ساويرس، عنده املاك كتير، وان في غموض حوالين شخصيته. مالك القناه وهو رجل شديد الاحترام. لا يا راجل، اكذب وحور واضحك علينا. كل قرش اكتسبه في حياته من عرق جبينه. الكلام ده مش حقيقي ابدا. ما فعله الاستاذ باسم اساءه لي ولزملائي وزميلاتي، واللي مش عاجبه في 60 داهيه يغور. نحن كنا سعداء بوجودك معانا، ولكن اليوم يوم خيبه امل. قلت لكم احنا جدعان قوي. ايه ده؟ زعفوش ليه؟ زعفوش ليه يا اول ما طب الجماهير كلهم تسلكوا مع بشكير. انتوا رواية الادب. ايوه كده صح كده، شكرا. يبيع يبيع. السلام عليكم، انا عز عبد الرؤوف، اخصائي مونتاج. الفيديو اللي انتوا شفتوه ده مش حقيقي، ببساطه هو فيديو متفبرك. يعني باسم يوسف ما غلطش في محمد الامين ولا قال على عماد اديب انه كذاب، بس بكل بساطه انا فبركت الفيديو، جبت له كلمه من الحلقه دي وكلمه من الحلقه دي وجمعتهم له وخليته غلط في محمد الامين وفي عماد اديب. هديكم مثال بسيط، في اغنيه لشعبان عبد الرحيم اللي بيغنيها انا بكره اسرائيل، تعالوا شوفوها بعد ما اعمل فيها تعديلات بسيطه هسمعها لكم ازاي. بكره الصنبار وبقولها لو السال ان شاء الله موت قتيل او اخش المعتال. بكره الصنبار وشمون ويا شرول. وهي دي الطريقه اللي بيعملها باسم يوسف مع خصومه، بيخلي قسم المونتاج عنده يجمع كلمات لبعض الشيوخ ويحطها جنب بعضها ويبدا يتريق عليها وكأن الشيوخ دي قالت كده، او حتى لو كانوا قالوا كده ممكن ياخد جمله بسيطه زي ما عمل مع الشيخ مسعد انور ويبدا يتريق عليها لما قال لن اصبح لنا رئيسا بلحيه. تعالوا نشوف الشيخ مسعد انور وباسم بيتريق عليه. سبحان الملك صار لنا رئيس بلحيه، هي دقنه صغيره شويه بس احسن من المسيح. باسم يوسف بيتريق على الشيخ والاستاف اللي معاه بيضحك. طب تعالوا بقى اوريكم الجمله كامله على بعضها بدون مونتاج للشيخ مسعد انور، فيها شيء يضحك. إذا مررت في سيارة بأي كمين أول من تقع عليه عين الضابط هو الملتحي. يبص على الملتحي كده ويقول له أنت انزل. ليه يا عم؟ اللحية كأنها شبهة، كأن الدقن دي تهمة، الحجاب كأنه تهمة. سبحان الملك صار لنا رئيس بلحية، هي دقنه صغيرة شوية بس أحسن من ما فيش. صار رئيسنا بلحية وامرأة رئيسنا تلبس الحجاب وخمار محترم واسع فضفاض. الله أكبر. دكتور باسم يوسف، انت عاوز تقول لنا ايه؟ عاوز تقول لنا ان الشيخ محمد حسان اللي قدم للبلد تقريبا اللي انت معرفتش تقدمه لا انت ولا محمد الامين، انه تاجر دين وان بلحيته بيكذب علينا، وان الشيخ مسعد انور هكذا، وان بعض اللي بيسموا نفسهم اعلاميين اسلاميين بيتاجروا بالدين وبيتاجروا وبيعملوا ده كله، واحنا المفروض نكره الناس دي وما ناخدش منهم اي معلومات دينيه ولا نساق وراهم. طيب يا دكتور باسم، انا هوافقك على الكلام ده مؤقتا. طب انا كمفروض مواطن مصري مسلم عادي ماليش اي انتماءات لا اخوان ولا سلفي، اعمل ايه؟ اقضي حياتي كلها ضحك وهزار وهرتله زي ما انت بتعمل وافضل اتفرج عليك واضحك واتمسخر على خلق الله؟ نصيحه رجاء من حضرتك، بدل ما انت عامل فقره تلت ساعه وفيها فنانين وفنانات، الناس دي على دماغي من فوق، ولكن انا بتفرج عليهم في المسلسلات وفي الافلام وفي الاغاني. يا ريت تجيب لنا انت شيخ من اللي بتثق فيهم وتعلمنا ديننا. ليه رجاء تاني عندك؟ يا ريت وانت رايح تصلي الظهر او العصر او المغرب في المسجد اللي انت بتروح تصلي فيه في المنطقه اللي انت ساكن فيها، اسال شيخ المسجد بعد ما تصلي وراه، قول له يا شيخ اللي انا بثق فيك، انا بعمل برنامج سخريه وبسخر من خلق الله ومن كلام خلق الله، هو البرنامج ده حلال ولا حرام؟ قال لك حلال ريحت ضميرك، قال لك حرام راجع نفسك. سلام.